اخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسعد الله صباحكم. موعدنا اليوم مع زيادة جديدة في منتوج جديد. هذا المنتوج ماشي شي منتوج اساسي، ماشي شي منتوج مهم، و déjà الثمن ديالو كان غالي بزاف، ولكن دابا زادوا كملوه. هذا المنتوج هو هذا اللي كتشوفوه في الصوره. اذا نصيحه، ملي تجي عند point de vente وتقول لي السلام عليكم، عطيني هذا ال produit، يقول لك 3 دراهم ونص، ما تقولش لي راه كناخذو ب 3 دراهم. عندك الحق، يمكن غادي تلقاه ب 3 دراهم في points de vente اخرين، وتقدر تلقاه حتى في les GMS ب 3 دراهم، حيت باقي stock ما تليكيداش. المهم، هاد الزيادة طبقات من نهار اثنين. من نهار اثنين ولاو كيليفريو les points de vente اللي كاين في secteur بالثمن جديد، يعني ولا كيطيح ب 3 دراهم فاصلة شي حاجه، يعني البيع ديالو هو 3 دراهم فاصلة 50. مهم، كما كنقول لك ديما، جيتي ال point de vente، سولتي على الثمن، قال لك 3 دراهم ونص، ما تبقاش تدخل معاه في جدالات راه كناخذو ب 3 دراهم، حيت هو ما عليه حتى شي حاجه. هو راه un concessionnaire، يعني عنده une commission. الشركة كتحط عنده ال produit، ال produit كي présenter ال consommateur، ال consommateur خادو تبارك الله، ما خادوش مريض ما عنده باس، راه كيبقى عند point de vente، automatiquement ما كيعاودش يقيدو ثاني. اخواني، نتمنى المعلومة تكون وصلت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.